هاد la veste غادي يكون فيها التوب ديال الزليج المغربي، ولكن البلاصة اللي غيكون فيها هاد ال message هو اللي غيجاوب عليه. بطبيعة الحال غادي نطبق هاد التفاصيل كاملين اللي في هاد ال message. اول حاجة بديت بها هو جبت التوب ال principal اللي غيكون في هاد ال création هادي، فصلتو من بعد طراسيت البلايص اللي غادي يكونوا فيهم الجياب ديال الزليج المغربي. عاد جبت التوب اللي غادي ندير في التبطين ديال هاد la veste، حطيت عليه les empiècements، عاد بديت تنقطعو وفصلتو حتى هو وجدتو. والحاجة الوحيدة اللي بقات دابا هو انه نجيب التوب ديال الزليج المغربي وغادي ناخذ هذوك les parties كاملين اللي غادي يكونوا به، سواء في الجياب ولا في البلايص الاخرين اللي غتشوفوهم. داكشي باش في الخياطة بديت بالجيب اللي غادي يكون في الداخل ديال la veste، خيطتو عاد وجدت الجياب اللي غادي يكونوا بالتوب ديال الزليج المغربي، وركبت la bande اللي غادي تكون في les manches واللي غادي تكون حتى في اللور ديال la veste. ودابا بقاو غير الجياب اللي غادي يكونوا بربعه بهم، جوج من فوق جوج، واللي من بعد ما غادي نكملهم في الخياطة غادي نكمل المراحل الاخرين كاملين، سواء البلايص اللي غادي تركبوا فيهم الصدايف ولا لوغلي ديال الجاكيت ولا حتى ال col حتى هو. ودابا اجي نوريكم هادشي كيفاش غادي يجي.